بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر سبحان الله سبحان الله. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك
ثم سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم.
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم والسماء رفعها ووضع
بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والأرض وضعها للأنام
والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إلا ما شاء صدق الله